لو بتفكري تشتري الاير فراير او القلايه الهوائيه ومتردده، او عندك وركناها عشان الاكل بيطلع فيها مش مظبوط او طعمه مش حلو او ناشف، يبقى الفيديو ده ليكي. هوضح لكم في الفيديو ده اهم التكات والاسرار عشان الاكل يطلع معانا مظبوط من القلايه الهوائيه، وكمان هعمل معاكم اصناف وافكار كتير من الاكل هتشوفوها معانا دلوقتي، وكمان هتشوفوا النتيجه بنفسكم. بس خليكم معايا لاخر الفيديو علشان تستفادوا من كل حاجه هقولها. مبدئيا كده دي كده شكل القلايه، النوع اللي عندي فيليبس، ده شكل الدرج بتاعها، ودي الشبكه بتيجي بالشكل ده. والتكات والحاجات اللي انا هقولها لكم النهارده تمشي على اي نوع اير فراير، مش شرط النوع ده بس. اول حاجه هجربها معاكم فيها الممبار، ده طبعا ممبار مسلوق، رصيته كده في الشبكه زي ما انتم شايفين ورشيت عليه زيت. في ناس كتير فاكره ان القلايه الهوائيه مش بنستخدم معاها زيت خالص، وده غلط جدا، بيخلي الاكل يطلع ناشف ومجلد. احنا المفروض بنستخدم زيت بس بكميه قليله. ظبطت درجه الحراره على 200 والوقت تقريبا 12 دقيقه او 10 دقايق، وطلعته كده زي ما انتم شايفين في نص الوقت، وقلبته على الناحيه التانية عشان يتحمر من كل ناحيه. وده شكله بعد ما خلص، وطعمه بجد ما فرقش خالص عن اللي متحمر في زيت. دي ورقه زبده انا كنت حطاها كده عشان خفت لحسن يلزق او يعمل دهون زياده، بس ما فرقتش في حاجه. ده شكله تحفه بجد، ما فرقش خالص عن اللي متحمر بزيت، بالعكس احنا كده عملناه بكميه زيت قليله جدا. تاني حاجه بقى هجربها معاكم البفتيك، برضو رشيته وغرقته بالزيت. اهم حاجه زي ما قلت لكم لازم نستخدم الزيت مع الاكلات علشان ما تطلعش ناشفه ومجلده، وبالذات البانيهات او اي حاجه معموله بالبقسماط لازم نغرقها بالزيت زي ما انتم شايفين كده علشان تدينا نفس نتيجه المتحمر بالظبط. والناس اللي عامله دايت ما تقلقوش خالص، اي زيت زياده هينزل في الشبكه على تحت. انا بحب اشتغل على اعلى درجه اللي هي 200، وظبطته كده على تقريبا 12 دقيقه، بس هو ما اخدش الا 7 دقايق بس. تمام، طلعته كده بعد 6 دقايق بالظبط، تقريبا متحمر على الناحيتين ومستوي، بس انا هدخله دقيقه واحده بس كمان على الناحيه دي عشان تتحمر اكتر. وده شكله متحمر ومستوي ومش ناشف خالص، بالعكس طري. فكرت بقى فكره، مش معقول كل لما اجي احمر مثلا كميه بفتيك او بانيه هحمر 2 وطبعا البفتيك ده حجمه كبير شويه، هي ممكن تاخد 3 أو 4 صغيرين. انا هنا بقى حطيت قطعتين من البفتيك وحطيت كده عليهم ورقه زبده انا اللي مخرماها بالخرمه بتاعه الورق علشان الحراره تتوزع كويس ما بينهم، وحطيت عليهم كده قطعتين تاني من فوق ودخلتهم القلايه. ودول القطعتين اللي احنا طلعناهم، بصوا شكله عامل ازاي ولونه، عشان احنا طبعا غرقناهم زيت زي ما قلت لكم. وبصوا مستوي ازاي، بيتقطع حتى بالايد مش بالسكينه بس. ودول الاربعه اللي احنا دخلناهم مع بعض اخدوا وقت اطول، دقيقتين تقريبا. الاتنين بس اخدوا 7 دقايق، لكن الاربعه اخدوا 9 دقايق. وطبعا لازم اطلع اللي تحت فوق، ونزلت اللي فوق تحت علشان اللي تحت ما كانش اتحمر قوي. ولما نجحت معايا الفكره دي حبيت ان انا افيدكم بيها، لان هي انجزت معايا في الوقت والكميه جدا. ودي فرخه مسلوقه رشيتها كويس بالزيت ودخلتها، تقريبا اخدت 11 دقيقه، وخرجتها في نص الوقت وقلبتها على الناحية التانية عشان تتحمر من كل ناحية. وده شكلها بعد ما خرجت اتحمرت، والجلد كان ناشف وفي نفس الوقت مش مجلد. وده عيش مقطعاه كده عشان اعمل بيه فتة، رشيته وغرقته زيت كويس ورشة كده من الملح والفلفل، ودخلته واتحمص معايا، وكان النتيجة رائعة بجد. طبعا الاكلات دي كلها انا بقالي فتره بجهزها عشان اجمعها لكم كلها في فيديو واحد وافيدكم بيها، فما تبخلوش عليا بقى باللايك والاشتراك في القناه. ظبطت درجه الحراره على 200 و5 دقايق بالظبط، والعيش كان جاهز. تحفه بجد. اهم حاجه نظبط الوقت كويس عشان الاكل ما ينشفش او ما يتحرقش مننا، وده هنعرف نظبطه مع الاستخدام اكتر من مره للقلايه. جربت كمان اعمل فيها السمك، دي سمكة بولتي متبلة كويس بالدقيق، ورشيتها بالزيت كويس جدا من كل ناحية، ودخلتها كده تقريبا 9 دقايق، وقلبتها في نص الوقت على الناحية التانية عشان تكون متحمرة ومستوية. هي كده كده كانت ابتدت تخش في السوا اهي في نص الوقت. ونصيحة بقى هقولها لكم، ان انتوا تسخنوا القلاية قبل ما نحط السمك فيها دقيقتين على الاقل عشان تدينا نتيجة اسرع. ده شكل السمكة بعد ما اتحمرت كده واستوت، باينة جدا هي مستوية. حبيت بقى كمان اجرب سمكه مشويه، فعملت واحده بولتي بالرده زي ما انتم شايفين وحطيتها، وطبعا ما دهنتها زيت ولا اي حاجه.
وفي نص الوقت خرجتها وقلبتها على الناحية التانية. هي كانت مستوية وطعمها حلو وكل حاجة، ما كانتش ناشفة ولا حاجة، بس ما كانتش مدياني نفس لون المشوي المعروف. فطبعا انتوا لو مش فارق معاكم الشكل تقدروا تشووا في القلاية عادي جدا. انا بوريكم هي ان هي مستوية. طبعا السمك المشوي معروف ان احنا لازم نشربه بالدقة بتاعته بعد ما يستوي. الوصفة دي موجودة عندي بالتفصيل على القناة لو حابين تشوفوها. وده الشكل النهائي للسمكة المحمرة والمشوي. وطبعا ما كانش ينفع يعدي الفيديو ده من غير ما اعمل معاكم برضو فيه البطاطس المحمرة. دول تقريبا كيلو من البطاطس، قطعتها صوابع وحطيت عليها ربع كوباية من الزيت وملح وفلفل اسود، وهقلبها كويس جدا بقى علشان تشرب الزيت كويس وتطلع معايا مقرمشة. والبطاطس عشان تدينا نتيجة احسن ممكن ننقعها 5 دقايق في مية سخنة، هتدينا نتيجة حلوة جدا. وظبطت درجة الحرارة على 200 وتقريبا خدت 10 دقايق او 12 دقيقة. والبطاطس طبعا لازم نقلبها في نص الوقت، ونقلبها كمان اكتر من مرة علشان تتحمر من كل ناحية وتطلع معانا مقرمشة. تمام، انا بقلبها اهو بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. سمعتوا صوت القرمشة بنفسكم؟ تحفة جدا. البطاطس بقى الفارم فريتس او النص مقلية اللي بنجيبها جاهزة بتاخد وقت اقل ومش بنحط لها زيت خالص. حبيت اجرب كمان ان انا اشوي فرخة فيها. دي فرخة كده مخلية، حطيت كده نص كوباية من المية تحت الشبكة، بس ما تصورتش، وحطيت الفرخة على الشبكة زي ما انتوا شايفين. انا بقى المرة دي مش هعمل درجة الحرارة يدوي زي كل مرة، انا هختار برنامج من برامج القلاية، برنامج شوي الفراخ، هو بيظبط درجة الحرارة والوقت اوتوماتيك. وفي نص الوقت برضو خرجتها، بصوا شكلها عامل ازاي، لونها تحفة. هقلبها بقى على الناحية التانية عشان تتحمر برضو وكمان تكمل سواها. وده شكلها بعد الوقت ما خلص، استوت. والمية اللي انا حطيتها في تحت الشبكة علشان بس كده تخليها تفضل جوسي من جوه، وفي نفس الوقت عشان اي دهون تنزل ما تتحرقش وتبوظ لي القلاية. اي حد متردد ان هو يجيب القلاية دي ما يترددش، لان هي فعلا بتوفر في الزيت وبتقلل نسبة الدهون اللي بتدخل للجسم. ومن عيوبها بقى عشان ما بقاش بقول مميزاته بس، ان هي بتاخد وقت طويل شوية ببعض الاكلات، وطبعا بتسحب كهرباء. اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم وتكونوا استفدتوا منه ولو معلومه بسيطه. ولو عايزين اي اكله او وصفه او اي سؤال عن الاير فراير اكتبوها لي في التعليقات وانا هجاوبكم عليه ان شاء الله. ما تنسوش بقى تعملوا اشتراك في القناه ولايك لصفحتنا على الفيسبوك ولايك للفيديو ده كمان. كان معاكم أميرة سالم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.